علي طفل فضولي ومرح، يأتي إلى قرية جده في عطلة الصيف. جده حكيم ومحب للغاية. كل مساء يتمشيان معا في أرجاء القرية. في إحدى الأمسيات أثناء السير بين الحقول تفاجأ علي وسأل بحيرة: جدي، أين الله؟ ولماذا لا أراه؟ ابتسم جده ووضع يده بلطف على رأس علي وقال: يا بني، لا يرى الله بالعيون، لكن آياته منتشرة حولنا. هي سأريك. توقفا تحت شجرة وارفة، نسيم لطيف يحرك أوراقها فتصدر حفيفا خفيفا. سأل الجد: علي، هل ترى الهواء؟ هز علي رأسه: لا، لكن أشعر بوجوده. ابتسم الجد وأجاب: بالضبط، لا نرى الهواء، ولكن نعرف أنه موجود. هكذا يظهر الله وجوده لنا بآياته. ثم أخذ الجد علي إلى بستان عامر بالأزهار الملونة. تفوح روائح عطرة في الهواء كأنها تروي قصة. جذب علي أنفاسه وغمض عينيه، ثم سأل باندهاش: جدي، كيف تفوح هذه الزهور بهكذا رائحة؟ ابتسم الجد وانحنى ليلمس بتلات وردة ناعمة وقال: يا ولدي، هذه من قدرة الله. كل زهرة لها عبير خاص، كما منح الله كل إنسان صفة مميزة. نظر علي إلى جده بدهشة وكأنه يستوعب شيئا عظيما. واصل المسير حتى وصل إلى جبل شاهق مغطى قمته بالغيوم. نظر علي رأسيه إلى أعلى بدهشة كبيرة وسأل: جدي، لماذا الجبال كبيرة هكذا؟ ربت الجد على الأرض وقال: خلق الله الجبال لتثبت الأرض، لولاها لاهتزت بأكملها. ثم في أحد الأيام وصل إلى صخور ملحية في كورا. قدم الجد لعلي قطعة ملح لامعة. نظر إليها بدهشة ثم ذاقها وقال بسرعة: مالح، لكن كيف أصبح الملح داخل الصخر؟ ضحك الجد وقال: هذه أيضا آية من آيات الله. وضع الله كنوزا في باطن الأرض لتستفيد منها البشرية. تلألأت دهشة جديدة بعيون علي، صار يرى الأرض بعينين جديدتين. بعد ذلك وصل إلى ضفاف نهر ينساب الماء كأنه عزف ناعم. غمس علي يده وسأل: من أين يأتي هذا الماء؟ أشار الجد بابتسامة إلى السماء وقال: المطر ينزل على الجبال فينساب إلى الأودية ويصبح أنهارا. لقد رتب الله كل شيء بتوازن حكيم. الماء يحيي الأرض وينعش الحيوانات والناس. نظر علي إلى انعكاسه في الماء وتساءل سريعا: إذن المطر أيضا يرسله الله؟ أرى بالجد بشفقة على رأسه وقال: نعم يا بني، كل شيء بأمر الله. حلت الليلة وبدأت النجوم تتلألأ في السماء. جلس علي وجده في مكان مفتوح. رفع علي رأسه وسأل: جدي، لماذا النجوم لا تتحرك من أماكنها؟ أجاب الجد برقة: وضعها الله في نظام معين، وهو يثبتها في مواضعها كما يعتني بنا. تأمل علي السماء بعمق ثم همس: لماذا خلقني الله؟ ابتسم الجد وقال: الله يريدك أن تعرفه، تحبه، وتنشر الخير في العالم. لمع نور الفهم على وجه علي، وكأن إشارات الله تفض في قلبه. علم علي أن طرح الأسئلة ليس خطأ، بل الخطوة الأولى نحو العلم. وعلمه جده أن الإجابات ليس كلها في الكتب، أحيانا تجدها في لغة الطبيعة الصامتة. انتهت هذه الرحلة، لكن بحث علي لم ينتهي بعد. هل سيواصل طرح الأسئلة؟ هل سيقترب أكثر من الله؟ لكي تعرف ذلك، تابعوا مغامرة علي القادمة. لعبة نشان.